السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة في المحاضرة رقم 6 من محاضرات الدوائر الكهربية، ومحاضرة اليوم بعنوان Series and Parallel Resistor. وفي هذه الرسمة التعبيرية بتوضح لك محاضرة اليوم بالكامل، يعني هي خلاصة لمحاضرة اليوم. عندي مقاومات موصلة على التوالي زي ما انت شايف، عندي مقاومات موصلة على التوازي، المقاومة المكافئة وفرق الجهد لكل عنصر من عناصر الدائرة الكهربية والتيار المر فيها. هذه مهمتنا في هذه المحاضرة، بالإضافة إلى بدنا نتعلم كيف نحسب من اللي هو موضوع الفولتج ديفيجن والكرنت ديفيجن، يعني مجزئ الجهد او مجزئ التيار. حتى لو في المستقبل عندك مصدر باور سبلاي او كرنت سورس، بدك تعمل له توزيع للتيارات اللي طالعه منه او تاخذ جهود مختلفه. فكيف بدنا نعمله؟ بدنا نعمله من خلال المقاومات الموصله على التوالي للفولتج ديفايدر، وبدي اخذ من التوصيل على التوازي كرنت ديفيجن. طبعا واضح جدا انه التوصيل على التوالي بيكون المقاومات متصلة من خلال سنجل نود، بينما التوصيل على التوازي تكون المقاومات متصلة ما بين two common nodes. نبدأ الآن مع التوصيل الأسهل اللي هو على التوالي، لأنه المعالجة الرياضية تبعته أسهل بكتير، وجمعت ما بين سيريز ريزيستور اند فولتج ديفيجن. نبدأ في الشق الأول اللي هو التوصيل على التوالي. وإذا بتلاحظ هذه هي دائرة كهربية بسيطة من سنجل لوب، موجود عندي اندبندنت فولتج سورس بيطلع منه تيار من في الاتجاه إلى الأعلى، ثم يتدفق في المقاومات ويعود إلى الدائرة الثانية. من خصائص التوصيل على التوالي أن التيار لا يتغير، فالتيار الذي يخرج من الباور سبلاي مقداره I هو نفسه الذي يتدفق في R1 في R2 ومن ثم يعود إلى الباور سبلاي. هذه من ميزة التوصيل على التوالي. إنما فرق الجهد V حيتوزع على المقاومة الأولى والمقاومة الثانية، بحيث إنه حاصل جمعهم الاثنين يساوي إيش؟ V الكلية. وكل مقاومة حتاخد نسبة من الفولتج، حنشوف كيف بنحسبها. إذن two resistor are in series على التوالي since the same current I flow in them. نفس التيار بمر في الدائرة. وهذا الكلام طبعا يترجم من خلال قانون أوم، إنه شدة التيار I في قيمة المقاومة R1 هو V1 فرق الجهد البوتنشال على المقاومة الأولى، وهو البوتنشال على المقاومة الثانية V2 بيساوي I في R2. ايش بتستنتج من ذلك؟ انه الفولت يتناسب طرديا مع مين؟ مع قيمة المقاومة، وبالتالي اذا زادت قيمة المقاومة R1 زاد الجهد اللي عليها، اذا كانت قيمة المقاومة اقل فالجهد اللي يكون ايش؟ اقل. لذلك بتوقع الان من هذه العلاقة البسيطة، لكون ان التيار في التوصيل على التوالي لا يتغير ثابت، فهذا يعكس ان المقاومة الصغيرة يكون الجهد عليها صغير، والمقاومة الكبيرة يكون الجهد عليها ايش؟ كبير. طبقنا قانون اوم. الان نحن بحاجة الى قانون اخر، لانه عندي مجهولين V1 و V2، فبدي استعين بكيرشوف فولتج لو. ايش بقول كيرشوف فولتج لو؟ وبعدين اخذنا احنا المحاضرة اللي فاتت انه لو اخذت انا مع عقارب الساعة، بدأت بالصعود من النقطة السفلى هنا، اول بولاريتي بلاقيها قدامي مين؟ سالب. اذا اوتوماتيك صرنا عارفين سالب في زائد V1 زائد V2 بيساوي صفر. بكل سهولة بحط ايش؟ بحط المعادلة اللي احنا بنعرفها على اساس انها كيرشوف فيرست لو. الان V بتروح على الطرف تساوي V1 زائد V2، وانا سبق قلت لكم في اول المحاضرة ان حاصل جمع الجهود الموجودة على المقاومات يساوي جهد البطارية، لأن الطاقة لا تفنى ولا تستحدث، تتوزع. بترجم V1 و V2 بايش؟ بقيمة I1 في I ايش؟ I1 في I في R1 زائد I في R2، وبالتالي I بتطلع عن المشترك بضل R1 و R2. إذا أصبح عندي أن فرق الجهد
المطبق على الدائرة يساوي I في R equivalent، أي بإمكاني استبدال المقاومتين هدول بمقاومة واحدة. هذه المقاومة الواحدة هي حاصل جمع المقاومتين ومطبق عليها جهد اسمه V، وهو جهد ايش؟ الباور سبلاي والفولتج، والتيار هو نفسه. إذا نستنتج من ذلك أن المقاومة R equivalent في الحالة هذه تساوي R1 زائد 2، R1 زائد R2، ولذلك المقاومات في حالة التوصيل على التوالي the equivalent resistance of any number of resistors connected in series is the sum of the individual resistance. ومن هنا كانت المقاومة المكافئة في التوصيل على التوالي أكبر قيمة من أكبر مقاومة موجودة فين؟ في هذه الدائرة. واستفدنا أيضا أن الجهد الخارج من البوتنشال سبلاي أو الفولتج سبلاي يساوي حاصل الجهد المطبق على كل مقاومة في الدائرة، والمقاومة الصغيرة حصتها من الجهد تكون صغيرة، والمقاومة الكبيرة حصتها من الجهد تكون ايش؟ أكبر ما يمكن، وذلك بسبب أن التيار الذي يتدفق في الدائرة الكهربية كونستانت لا يتغير. ننتقل الآن إلى موضوع الفولتج ديفيجن. الآن احنا صار عندنا قاعدة أساسية على أي أساس بده يتوزع الجهد، فبدي أحسب الفي على المقاومة الأولى إيش بيساوي بالنسبة للبطارية أو بالنسبة للباور سبلاي، وبدي أحسب في على المقاومة الثانية بالنسبة لمين؟ للباور سبلاي. الفولتج across each resistor can be calculated as follow. في البداية كلنا يعلم إنه V1 تساوي شدة التيار I في R1، و V2 إيش بتساوي؟ بتساوي شدة التيار في R2. الاي انا ليش كتبت لكم باللون الاحمر؟ لانه هذه الاي ايش بتساوي؟ بتساوي فرق الجهد على حاصل جمع المقاومتين مع بعض، هذا التيار كل اللي مار في مين؟ اللي مار في الدائره. بدي اشيل الاي اللي باللون الاحمر في المعادلتين واحط مكانها القيمه هاي، فيصبح V1 بيساوي V في اي صارت مكانها ايش؟ 1 على R1 زائد R2 في R1. فهذا الكلام بيقودنا الى المعادلتين التاليتين. V1 تساوي R1 على R1 زائد R2 في V، و V2 تساوي R2 على R1 زائد R2، بمعنى أن الجهد على كل مقاومة بيساوي قيمة المقاومة في الجهد الكلي على حاصل جمع المقاومات، هذا نصيبه. ايش بتلاحظ هنا؟ انه V2 تتناسب طرديا مع مين؟ مع R2، و V1 تتناسب طرديا مع ايش؟ مع R1، لأنه المقام لا يتغير والبسط الفي برضه ثابته، فبالتالي مين اللي حيتوزع؟ الجهد على المقاومات. المقاومه الكبيره تاخذ جهد كبير والمقاومه الصغيره تاخذ جهد ايش؟ صغير. اذا notice that the source voltage V is divided among the resistance in direct proportion to the resistance. The larger the resistor is the larger the voltage drop. ناتي الان خلصنا من موضوع السيريز ريزيستور، ننتقل الى موضوع الباراليل. موضوع الباراليل طبعا من اهم خصائصه انه المقاومات تكون مشتركه ما بين تو كومون نودز، يعني الاطراف كلها موصله في النود واحد والاطراف الثانيه موصله في النود اثنين، فبالتالي انا عندي هنا النود A والنود B هم نفس النود، فبالتالي النقطه هذه للمقاومه الاولى والثانيه مشتركين في النود A، والمقاومه الاولى والثانيه مشتركين في النقطه B. اذا هدول التنتين هم توصيل على مين؟ على التوازي. من خصائص التوصيل على التوازي اللي هو موضوع السلايد هذا انه الجهد المطبق على كليهما هو نفس الجهد. اما التيار فانه يتفرع، فكلنا بنعرف انه المقاومه الكبيره التيار فيها صغير، والمقاومه الصغيره التيار فيها كبير. في حاله التوصيل على التوازي حطبق ايضا قانون اوم، وحطبق قانون ايش؟ قانون كيرشوف. اذا two resistors connected in parallel and therefore are the same voltage across them، فبالتالي هدول هم خصائص التوصيل على التوازي. الآن طبعا نجد انه الفي تساوي I1 في R1، وهي ايضا تساوي I2 في R2، لانه الجهد من قانون اوم ايش بيساوي؟ التيار في المقاومة. التيار بطل واحد، صار واحد واثنين مختلف، لذلك الجهد في جميع انحاء العناصر الموجودة امامي I في R1 و I في R2. بمعنى اخر ان شدة التيار في المقاومة الأولى بيساوي V على R1،
وشدة التيار في المقاومة الثانية بيساوي ايش؟ في على R2. هذا الكلام من قانون اوم. طيب لما نيجي نطبق كيرشوف كارنت لوب على النود رقم A، ايش في عندي؟ عندي التيار I داخل على النود، وعندي I1 وI2 خارج من النود، وهذا تطبيق على قانون كيرشوف الأول. فتصاغ المعادلة التالية انه I تساوي I1 زائد 2. اذا انا حصلت الان على معادلة ثانية استطيع اني ادخل فيها مين؟ اعوض عن التيار اللي باللون الازرق I1 والتيار اللي باللون الاخضر I2. فبيخش بيجي مكانه مين؟ كما هو ما انت شايف، I بيساوي V على R1 وV على R2، لانه V كونستانت تتغيرش بطلعها برا، فبضل عندي 1 على R1 زائد 1 على R2. هدول مع بعض ايش بسميهم؟ 1 على R equivalent. فبالتالي اصبح التيار 1 على R equivalent كما لو كانت 1 على R1 زائد 1 على R2. واصبحت الدائره تبعتي ان انا جمعت هدول التنتين مع بعض في مقاومه واحده اسمها المقاومه المكافئه. ايش المقاومه المكافئه؟ انه التيار اللي داخل على العقده A وفرق الجهد ما بين النقطه A و B لم يتغير من الدائره الاولى للدائره الثانيه. لذلك في حاله التوصيل على التوازي the equivalent resistance of the two parallel resistor is equal to the product over the sum of the resistor. حاصل ضرب المقاومتين على مين؟ على حاصل جمعهم. لماذا فعلت ذلك؟ لانه انا عندي هنا 1 على R equivalent تساوي 1 على R1 زائد 1 على R2. انت ايش في النهايه ايش بدك؟ بدك توحد المقامات. 1 على R equivalent بتساوي ايش؟ R1 في R2، وفوق ايش بصير عندك؟ R2 زائد R1. صح ولا لا؟ لكن انا بديش 1 على R equivalent، بدي R equivalent. فبقلب البسط بنزله تحت وبطلع المقام فوق، ايش بصير؟ بصير عندي R1 في R2 على R1 زائد R2. وهذه العلاقة بتريحني كتير، لأنه أغلب المقاومات اللي حجمعهم مع بعض حيكونوا موصلين على التوازي مقاومتين. إذا كانوا 3 مقاومات أو 4 مقاومات بدي أضطر إيش؟ أرجع للقواعد الأصلية. خلصنا من موضوع التوصيل على التوازي، خصائصه، والآن إحنا بصدد إنه ندرس مين؟ توزيع التيار. في حالة التوزيع التيار أول شيء بيجي على بالي دائرة توصيل على التوازي، لأنه التيار لا يتوزع إلا في دائرة توزيع على التوالي. إيش بيقول هنا؟ Current division given the total current I entering a node A in the circuit. السؤال المطروح how do we obtain I1 و I2؟ بمعنى كيف تستطيع أن تقدر قيمة التيار I1 بمعلومية التيار الأصلي وقيمة المقاومات. حتجد معادلة بسيطة حنحسبها بالطريقة التالية. الآن we know that the voltage equivalent of the resistor are the same. ما الجهد هنا يساوي الجهد هنا يساوي الجهد هنا. إذا V total إيش بتساوي؟ بتساوي I في R equivalent. I في R equivalent، و R equivalent هي عبارة عن إيش؟ R الأولى في R الثانية على R أولى زائد R الثانية زي ما تو حسبناها. هذا بحسب لي مين؟ بحسب لي الجهد اللي هو النقطة المرجعية. وفي نفس الوقت I1 قيمة التيار الذي يعبر في هذه الدائرة من قانون أوم إيش بيساوي؟ بيساوي V على R1 و V على R2. الآن احنا سؤالنا ايش كان مطروح؟ كيف تقدر شدة التيار I1 بمعلومية التيار الأصلي وقيم المقاومات. إذا وجود الجهد هنا مزعج، بدنا نتخلص منه. كيف بدنا نتخلص منه؟ بدي أعوض عنه بدلالة العلاقة هاي. وماذا نستنتج من هذا الكلام؟ إنه the total current I is shared by the resistor is inversely proportional to their resistance. إذا إيش معنى inversely proportional مع الريزستون؟ يعني قيمة المقاومة أو قيمة التيار بتكون كبيرة في المقاومة الأصغر، وقيمة التيار بتكون صغيرة في المقاومة الإيش؟ الأكبر. هذا مقصود بها. نستنتج من إنه لما باجي بعوض هنا فتختصر هذه، لما بتنزل هنا تختصر الآر مع الآر آي. فمين بضل مع الاي 1؟ بضل ار الثانيه على ار 1 زائد ار 2. وليش حطيت لكم الالوان؟ عشان تقدر تشوف العلاقه بشكل ايش؟ واضح. لذلك اصبحت العلاقه تبعتي اي 1 تعتمد على شده ايش؟ تعتمد على قوه المقاومه ار 2 في مين؟ في شده التيار على اي 1 زائد اي 2. بينما اي 2 ايش بتساوي؟ ار 1 على في اي على ار 1 زائد ار 2. لذلك لو انا جيت كتبت لك في حالة الفولتج ديفيجن ايش كان؟ V1 للمقاومة الأولى ايش بيساوي؟
بيساوي في الكلية مضروب في R1 على R1 زائد R2، وفي 2 اللي اخذتها حصتها هذيك حتساوي R2 على R1 زائد R2 في في. اما بالنسبة للكرنت ديفيجن انا حكتبه على الجهة الثانية عشان تقارنه. كرنت ديفيجن ايش بتلاحظ؟ I1 ايش بتساوي يا شباب؟ انتبه، R2 على R1 زائد R2. هذه القواعد لازم تعرفها كويس في التيار الكلي. بينما I2 ايش بتساوي؟ بتساوي R1 على R1 زائد R2 في I. اذا انت الان القاسم المشترك في الفولتج ديفيجن انه الفولت يعتمد، الفولت اللي نصيب الريزيستنس الار اولى بيعتمد على قيمه المقاومه، بينما هنا لا بيعتمد على المقاومه الثانيه. لذلك بقول في هنا تناسب عكسي، هنا في تناسب ايش. هذه القواعد تبعت التوصيل على التوالي والتوصيل على التوازي بشكلها المتكامل، واخذنا كل واحده لحال، صح ولا لا؟ حنطبق مجموعه من الامثله لما يكونوا التنين مع بعض بيلزموني. ما هو المهارات هنا كيف بتصير تبعت المهندس او العالم؟ انك انت بتاخذ كل المعادلات وكل القوانين اللي انت درستها تدمجها مع بعض عشان تستخدمها في حل معضله معينه. لكن في موضوع صغير بدنا نميل عليه اللي هو اسمه الكوندكتنس. اسمه ايش الكوندكتنس؟ الكوندكتنس حكيت لكم في احد المحاضرات انه مفيد جدا في حاله التوصيل على التوازي. هقول لك ليش. الكوندكتنس is the inverse of the resistance. فاذا كانت الكوندكتنس جي ايش بتساوي؟ 1 على ار. فبالتالي لو انا استخدمت الكوندكتيفيتي في التعامل مع المقاومات اللي على التوازي فسيكون الموصليه المحصله هي مجموعهم. حتبطل عمليه 1 على ار 1 تساوي 1 على ار 2 تساوي 1 على ار 3. ففي حاله ذا ايكويفالنت ريزيستنس 1 على ار ايكويفالنت تساوي 1 على ار 1 1 على ار 2 زائد 1 على ار 3. هذه المعادله لو انت جبت اتعاملت مع الموصليه في حاله التوصيل على التوازي ايش حيصير؟ حيصير عندك جي ايكويفالنت تساوي حاصل جمعهم. ولذلك بتعامل مع المقاومات على التوالي باستخدام المقاومه، وبتعامل مع المقاومات على التوازي من خلال ايش؟ الموصليه اذا كانوا اكثر من مين؟ اكثر من مقاومه. اذا the equivalent conductance of the resistor connected in parallel is the sum of individual conductance. ولان الكوندكتنس معكوس الريزيستنس فاصبح تعريف التوصيل على التوازي للكوندكتنس هو معكوس تعريف مين؟ المقاومه في حاله التوازي، او يكافئ او يناظر توصيل المقاومات على مين؟ على التوالي. ناتي الان تو اكستريم كيسز، وحتلاقي وانا بشرح انه لهما علاقه وطيده جدا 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 مع موضوع شرحناه سابقا اسمه شورت سيركت واوبن سيركت. ماذا يحدث هنا؟ المقاومه هذه صار لها شورت سيركت. شورت سيركت معناته اصبحت المقاومه تساوي صفر والجهد بتساوي صفر، وبالتالي التيار بيكون اكبر ما يمكن. انت اوتوماتيك حتعرف ايش؟ انه التيار اللي جاي هنا حيمر في الشورت سيركت وحيترك المقاومه الاولى. ليش؟ لانه التيار بيروح للطريق اللي اسهل له. فاذا انت حاطط ايدك مكان المقاومه هذه التيار حيمر هيك، حيمر في جسمك مش حيمر في المقاومه هذه، فحتاخذ نصيب الاسد من التيار. هذه تو اكستريم كيسز. طبعا احنا هنا في الحاله هذه لما بتعامل مع الدائره هذه اصبح للمقاومه R1 لا وجود لها. فبالتالي extreme cases when R2 is equal to 0 a short circuit صار عندي I1 بتساوي 0 لانه فيش تيار بمر في المقاومه هذه، حدش بيروح على الصعب بيروح على السهل. و I2 ايش بتساوي؟ قيمه التيار كله. اذا the equivalent resistance 0 و entire current enter the short circuit. كل التيار يتدفق في مين؟ في الشورت سيركت. وضربت لك مثال على ذلك لما قطبي البطاريه توصلهم في مصباح كهربي بيضوي. لما توصل قطبي البطاريه في السلك بدون مصباح كهربي انتقلت انت من مقاومه الى مقاومه تساوي ايش؟ صفر. فبيتدفق تيار هائل. اما بالنسبه للاكستريم كيس 2 لما بيكون هذا السلك مقطوع صار عندي اوبن سيركت. في حاله الاوبن سيركت الار هذه لا نهائيه والتيار بيساوي صفر. اذا التيار كله وين بيروح؟ في الار واحد. لذلك بقول كالتالي extreme case 2 R infinity
2. اذا صار عندي اوبن سيركت، ومن خلال الاوبن سيركت the equivalent resistance R تساوي R1 فقط، والتيار في الحالة هذه the entire current flow the least resistance. بترك المقاومة R2 لأنها أصبحت ما لا نهائية، وين بروح؟ في R1. هدول التو اكستريم كيسز، هدول هم القواعد والقوانين اللي بدنا نشتغل عليهم. أمامي 4 أمثلة بدنا نحلهم مع بعض. بدي اياك تمسك ورقة وقلم الآن، وقبل ما أحط الحل بدي اياك تكون إيش؟ بديت طريق الإجابة. example 2.9، وهو نفس المثال الموجود عندك في الكتاب المقرر. شبكة من المقاومات بقيمها المكتوبة أمامك، بدي أستبدلها بمقاومة مكافئة. المقاومة المكافئة هذه R equivalent هي اللي طلبها منك في السؤال. find R equivalent for the circuit. أول ما بيطلع على هذه الدائرة بدي أعيد رسمها بالتدريج لعند ما في الآخر أرسمها على شكل إيش؟ مقاومة واحدة. هذه R equivalent. فأول خط بجمع 3 و6، لأنه أول ما بطلع على الدائرة هذه بلاقي 3 و6 هدول بيحكوا لي لحالهم اتخلص منها. 3 و6 على التوازي. 3 في 6 بكام؟ 18 على 9 بيطلع 2. إذا صار عندك هنا 2 2 و5 و1. الخمسة و1 هدول على التوالي بصيروا 6، بصير عندك 6 2 2 2 و2 4، والأربعة هدول على التوالي. باخذ الأربعة مع الستة على التوازي، بتضل عندي مقاومات على التوالي. هذا مثال بسيط. خلينا نشوف الحل مع بعض. الحل وحنرسم الرسمة تبعته. ففي البداية نجد انه المقاومة 6 اوم مع 3 اوم ان باراليل. الباراليل اللي استخدمت له اللون الازرق، والسيريز استخدمت له اللون الاخضر. لما بشوف باراليل بضرب المقاومات في بعض وبقسم على حاصلهم. 6 في 3 ب 18 على 6 و3 9 بعطيني 2 اوم. اذا تستبدل هدول ب 2 اوم، خليك متذكرها. ناتي الان الى الواحد والخمسة هدول على التوالي. ف 1 زائد 5 بيساوي 6. اذا صار عندك 6 اوم 2 اوم 2 اوم. ال 2 اوم مع ال 2 الاوم القديمة صاروا 4. هدول بجيب انا قيمتهم. notice that the 2 ohm resistance are in series. لذلك 4 اوم. الأربعة اوم مع الستة اوم ايش صارت؟ توازي. اذا 4 اوم and 6 ohm are in series. 4 في 6 على 4 زائد 6، اذا 24 على 10 2.4 من 10. من اروع ما يمكن. صار عندي الدائرة التالية 4 و2 و4 و8، اذا 12 14.4. اذا تستبدل هذه الشبكة من مقاومات بمقاومة مكافئة مقدارها كام؟ 14.4. ايش الوحدة؟ الوحدة اوم. طيب ناخذ مثال اخر اللي هو المثال رقم 10 من الكتاب المقرر. و calculate the equivalent resistance RAB in the circuit. عينينا كلها مركزة على التقاطع. هذا التقاطع وهذا. ليش؟ لأنه اعطى رهبة للسؤال. اعطى ايش؟ رهبة. ولكن المقاومة من بي لدي اللي هي ال 12 اوم، هذه جاية زي على كوبري، يعني السلكين طالعين فوق بعض، فيش تقاطع. ولذلك لو انا اجيت بالقلم اخذت النقطة سي هذه حطيتها لجنب شوية، وهذه النقطة جبتها لجنب شوية، لأصبحت 3 و6 على التوازي، لأنه اطرافهم الاثنين مشتركة ما بين مين ومين؟ ما بين التيرمينال أو النود سي والنود بي. وتعال امسك لي العقدة دي هذه المقاومة ال 12 اوم، زيحها لغاد شوية، فصارت دي مشتركة ما بين الأربعة وال 12، والبي مشتركة ما بين ال 12 والأربعة. إذا هدول برضه موصلين على التوازي. إذا دائما وأبدا بتخلص من هذا التعقيد، فبلاقي إنه الستة والثلاثة على التوازي. شايفين كيف على التوازي؟ لأنه التو تيرمينالز لهدول المقاومتين إيش بيجمعهم؟
two common node. النود هم النود C و B. نيجي مع بعض ونقول 3 و6 ريزيستور ار ان باراليل. الثلاثة و6 صارت محفوظة بالنسبة لي. طبعا 2 لأنه 18 على 9 بتعطيني 2 أوم. إذا تستبدل هدول المقاومتين اللي هي الثلاثة والستة هدول التنتين بمقاومة واحدة ما بين النود بي وسي اسمها 2 أوم. نأتي الآن إلى ال 12 والأربعة برضو إن باراليل. 12 في 4 على 12 زائد 4 بيعطيني 3 أوم. إذا بستبدل هدول التنتين ما بين الدي والبي بحط إيش؟ بحط 3 أوم. صارت الدائرة أسهل. طيب كمان خطوة، الواحد والخمسة اللي هدول على التوالي 6 أوم. إذا الدائرة اتبسطت بشكل ممتاز جدا وصارت قريبة بالنسبة للشكل المألوف تبعنا. هنا الدائرة اللي جاتك في السؤال خلصنا منها. صارت الواحد والخمسة كام؟ وال12 والأربعة صاروا 3 والستة والثلاثة صاروا 2 والواحد أوم هيها زي ما هي والعشرة صارت زي ما هي. باجي على الستة والثلاثة مين؟ على التوازي. إذا أول خطوة بقول الثلاثة والستة على التوازي وأنتم صرتوا حافظين الثلاثة والستة على طول إيش؟ 2. الآن الاثنين والواحد أوم الجديدة، الاثنين والواحد أوم صارت 3 أوم. ال3 أوم هذه صارت وين؟ هنا، فصاروا على التوازي. إذا بروح بعمل إيش؟ الثلاثة والاثنين زي ما هي وهي العشرة، فالثلاثة والاثنين بتخلص منهم على التوازي. 6 على 5 بيعطيني 1.2. الواحد واثنين من عشرة مع العشرة بتعطيني 11.2. كتر حلك أسئلة بهذا النوع حيعطي لك مهارة رائعة جدا في تحليل الشبكة وفهم متى التوالي ومتى التوازي. ننتقل إلى مثال آخر، ولكن المرة هذه بدي يطلب منك تحسب الإيش؟ الكوندكتنس. بس عشان أعطي لك لمحة بسيطة قديش الكوندكتنس بسهل في حالة التوصيل على التوازي، لكن بتنعكس الآية معها في حالة التوصيل على مين؟ على التوالي. أول شيء لاحظ إني أنا أعطيتك الوحدات 6 اس اختصار لمين؟ سيمنز. أول مقاومتين بلاقيهم على التوازي 8 سيمنز وال12. المحصلة الكوندكتنس تبعتهم باراليل بجمعهم جمع، فبصير 8 و12 بيساوي 20. التوازي في الكوندكتنس جمع لأنه عكس الإيش؟ التوالي. الآن أصبحت الدائرة 20 و5 و6. إيش بلاقي هنا؟ إنه ال20 وال5 على مين؟ على التوالي، لأنه نود واحدة بتجمع التنتين، فبصير عندي 20 في 5 على 5 زائد 20 هدول على التوالي. عكس الإيش؟ العكس تماما في المقاومات. بيطلع معايا 4 سيمنز، فبيصبح عندي 4 سيمنز مع 10 توصيل على التوالي. هدول التنتين بصيروا ايش؟ واحدة، فبصير عندي الأربعة بجمعها مع مين؟ مع التبقت اللي هي الستة توصيل على التوازي. إذا بتطلع كام؟ 10 سيمنز. 10 سيمنز. لو ايش ما بدك تعمل تحسب المقاومات، يعني حولت هذه مقاومات وحسبت المقاومة المكافئة ورحت انتقلت الى الكوندكتنس المكافئة هتلاقي نفس الإجابة. طب يا دكتور لو بدنا نحولها للمقاومة نحطها 1 على 10؟ يس. لو بدك تجيب المقاومة المكافئة لهذه الدائرة بتطلع 1 على 10. نأتي الآن ونزيد المسائل شوية أفكار زيادة، وبدنا نستخدم التوصيل على التوالي والتوازي اللي انتم تمرستوا عليه بما فيه الكفاية لإيجاد قيمة I naught و V naught in the circuit. Calculate the power dissipated in the 3 ohm. لاحظ السؤال هذا سؤال ممكن يجي لك هوم وورك وممكن يجي لك في الامتحان لأنه شامل، دخل لك التوالي والتوازي والوحدة الأولى والوحدة الثانية في سؤال واحد شامل كامل. ايش طلب منك؟ يخرج من المصدر هذا الاندبندنت باور سورس تيار مقداره اي. انا طالب منك تحسب التيار اي نوت الذي يعبر المقاومة 3 وفي نوت. انت حتقول لي يا دكتور طيب احنا بنعرف انه الفي نوت ايش بتساوي؟ اي نوت في ار.
اللي هي 3. طيب معناته الفي نوت مجهوله والاي مجهوله. اذا بدك طريقه ثانيه. خلينا نشوف كيف بدي احل هذا السؤال للوصول الى في نوت عشان احسب مين؟ اي نوت من معلوميه دائره الانبوت. دائره الانبوت ايش عندك؟ 12 واي. بدك تحسب قديش الاي وقديش حصه كل واحد. اذا بتلاقي هنا مفهوم الكرنت ديفيجن موجود ولا مش موجود؟ والفولتج ديفيجن موجود ولا مش موجود؟ موجود. اذا هذا السؤال بيشمل كل شيء. اول شيء الثلاثة والستة يا شباب هذولا توازي. اذا 3 و6 مرت علينا كثير. خلص 2 لانه 18 على 9 2 اوم. اذا تستبدل هذول 2 اوم. ماشي الحال؟ طيب ايش بيتبقى؟ بيتبقى مقاومتين على مين؟ على التوالي. المقاومتين اللي على التوالي هدول التيار اللي بمر فيهم هو اي، لكن وين بيتجزأ هنا؟ انتبه لدقة الرسمة. متى كتبت اي نوت؟ اي نوت هو التيار اللي مار في الفرع الاخير 3 اوم. ما كتبتش اي نوت هنا. ليش؟ ما كتبتش ما هنا اي نوت لانه هنا الاي نوت بدها تمر في مقاومه مكافئه من مقاومتين. بطلت اي نوت صارت قيمه ثانيه. لكن بكل ثقه كتبت في نوت. ليش؟ لانه في نوت على الثلاثة اوم في الرسمه الاولى هي الثلاثة هي اللي على الستة. احسنت. عشان هيك لازم تكون انت دقيق، لانه اي خطأ بتعمله يقودك الى خطأ وبطلع ارقام وبتفكر حالك حليت صح. اذا الان اصبح بامكاني ايجاد في نوت. طب اني معادله من المعادلات الاربعه بتسمح لي اجيب في نوت؟ هديك الفي نوت ايش بتساوي؟ ممكن تحسبها من هنا. في نوت ايش بتساوي؟ المقاومه الثانيه على حاصل جمع المقاومتين في ايش؟ في في. فبالتالي ايش بتساوي الفي نوت؟ 2 في 12 24 على كام؟ 24 على 6 كام؟ طيب اذا اول شيء بطبق قانون اوم. هذه الطريقه الاولى. فقانون اوم ايش بقول لي؟ بقول لي التيار اي الذي يعبر في الدائره بيساوي 12 على مين؟ بيساوي 12 فولت على حاصل جمع المقاومات الموجوده عندي في الدائره بيعطيني 2 امبير. 2 امبير الفي نوت في 2 في 2 بكام؟ ب4 لانه الفي نوت هي عباره عن 2 ضرب التيار المار في الدائره. ولاحظ التيار المار في الدائره الان هو مش اي نوت، هو اي. الاي 2 في 2. اذا طلعت عندي 4 فولت. انت تو حسبتها بطريقه اخرى وهي طريقه الفولتج ديفيجن. ايش قلت لي؟ قلت لي ليش ما نحسب انه الفولت هذا حيتوزع على المقاومه هذه وعلى المقاومه هذه، هذول توصيل على التوالي يا دكتور، صح ولا لا؟ صح. طب ليش ما اعمل هيك؟ بقول لك بنعمل هيك. ايش بتطلع النتيجه؟ في نوت بتساوي 2 على 2 زائد 4 زي ما انت تو توقعت، لانه الجهد على هذه مضروبه في المقاومه مضروبه في الجهد الكلي على حاصل جميعهم طلع 4 فولت. اذا نفس الطريقه. اذا انا اوجدت قيمه الفي نوت. اذا قيمه الفي نوت هي حصه صغيره من مين؟ من ال 12. قديش قيمتها؟ 4. لكن حقيقه ال4 فولت هذه موجوده على ال6 لحال وموجوده على ال3 لحال لانهم على التوازي. اذا عرفت الفولت اللي موجود على ال3 بستطيع اعرف التيار ولا لا؟ بستطيع اعرف التيار. اذا تو فايند اي نوت اللي هي التيار المر في ال3 اوم، ايش بعمل؟ بقول في نوت بتساوي 3 في اي نوت بتساوي مين؟ بتساوي 4. من وين جبت ال4 فولت اللي هنا؟ هي اللي طلعت معايا لانه مستويين على التوازي، لانه هذول مقاومه مكافئه لاثنين. فاصبحت اي نوت ايش بتساوي؟ 4 على 3. 4 على 3 امبير. خلصت هيك. في واحد ثاني ممكن يقول لي طيب ما هدول التيار هذا اللي هو التيار الكلي، قديش التيار الكلي؟ 2 امبير. ال2 امبير هذه تفرعت الى فرعين، وعلاقة التيار ايش بيساوي؟ اللي ماخذه الفرع بيساوي المقاومة الثانية على حاصل جمع المقاومتين في المقاومة الكلي. اذا التيار اللي مار في هذه ايش بيساوي؟ بيساوي 6 في 2 ب 12 على حاصل جمعهم 12 على 9. اذا بيطلع معايا 6 على 9
في قيمة التيار الكل 2 بيعطيني كام؟ 4. إذا 12 على 9، 12 على 9 هي 2 على 3 في 2 أمبير. آسف، بتطلع معك 4 على 3. هي نفس الإيش؟ أنت معك طريقتين، أي طريقة بتستخدمهم. The power dissipated in the resistors 3 أوم. ال3 أوم هذه التيار نازل في اتجاه الفولتج دروب ولا الفولتج رايز؟ فولتج دروب. إذا أوتوماتيك بتصير عندي إيش؟ I في في. إذا 4 فولت ضرب 4 على 3 بيساوي 5.33 واط. نأتي الآن إلى مثال رقم 13 اللي حننهي فيه محاضرة اليوم، وهو عبارة عن نوع آخر من المسائل. قد تبدو الدائرة هذه شبيهة بالدوائر اللي فاتت، لكن في اختلاف جوهري. مين بيعرفه؟ أحسنت. ما عنديش ما عنديش هنا فولتج باور سبلاي. إيش عندي؟ اندبندنت كارنت سورس. اندبندنت كارنت سورس. قديش قيمة التيار؟ 30 ملي أمبير. ال 30 ملي أمبير بدهم يتوزعوا على الثلاث مقاومات. وإيش طالب منك؟ طالب منك تحسب في نوت 9 كيلو أوم. لو أنا معطي لك هذه الفولتج باور سورس قلت لك 12 فولت، معناته فرق الجهد على 9 كيلو أوم بيساوي إيش؟ 12 لأنه على التوازي. إذا أنت عشان تعرف قيمة في نوت بدك تعرف قيمة الفولتج الموجود على مين؟ على الباور كارنت سورس. شايفين المسائل كيف؟ تقرأ قراءة الدائرة بدك تتكلم معاها. إذا أنا عندي مقاومتين على التوالي متصلة مع مقاومة ثالثة على التوازي. هذا بكل بساطة إنه أنا بدي أجيب الفولتج في نوت the power supplied by the current source. عشان تعرف الباور بدك تحسب الايش؟ الفولتج. والفولتج اللي هو في نوت the power absorbed by each resistor. ولازم يطلع الباور اللي بالسالب يساوي الباور اللي بالموجب، او يطلع الباور delivered يساوي الباور absorbed. هذا الكلام اللي احنا متفقين عليه عشان يطلع اجابتك صح. السؤال المطلوب الاول هو مفتاح الحل. زي ما انت تنبأت قبل شوية، الستة والأربعة على التوالي، إذا قيمة الستة والاتناعش 18 كيلو أوم. أصبح لديك دائرة من أجمل ما يمكن، متعود عليها كتير. 18 و9 وعندي الباور سورس. طبعا أنا مش معني كتير أعرف القيمة المقاومة المكافئة، أنا معني أعرف قيمة التيار اللي مار في الفرع هذا وقيمة التيار اللي مار في الفرع هذا. لأن إذا عرفت قيمة التيار اللي مار في الفرع بأضربه في المقاومة بجيب فرق الجهد. التيار اللي طالع اي نوت قديش بيساوي؟ 30 ملي أمبير. ال 30 ملي أمبير حيتوزعوا إلى فرعين. الفرع الأول حيخش في 9 أوم والفرع الثاني حيخش في 18 أوم. مين اللي حياخذ النصيب الأكبر؟ ال9 أوم. أمامك طريقة حلوة للحل، إنه apply the current division technique. لاحظ هنا لا كيرشوف بيلزمني ولا أوم، لأنه الكرنت تكنيك هو منبثق منهم. فبالتالي I1 ايش بيساوي؟ بيساوي 18 كيلو اوم على حاصل جمع المقاومتين في 30 ملي امبير. اذا زي ما انت شايف 18 على حاصل جمعهم في 30 ملي امبير بيعطيني 20 ملي اوم. اذا عرفت الملي اوم اللي مار في التسعه اولين بعدين بحسب قيمه التيار الباقي. طبعا انت بامكانك ايش تقول؟ التيار الباقي من ال20 10 ملي اوم. مش غلط انه نتحقق. ماشي الحال؟ طيب هل الحل هذا اجابني عن الفولتج في نوت قديش؟ لا لسه ضايل عليه خطوه واحده بس. الفي نوت هي عباره عن التيار اي 1 في 9، يعني ال20 في التسعة حطلع لي فرق الجهد 180 فولت. 180 ايش؟ فولت، وهو نفسه قيمة البوتنشال للتيار اي 2 في 18 كيلو اوم، اللي هو 10 في 18، نفس الكلام لا عشان توازي، وفعلا بيطلع مع نفسه ايش؟ نفس القيمة. الان اذا عرفت انه البوتنشال هنا 180 فولت، اذا الباور سورس هذا يعطيك 30 ملي امبير ويعمل على فرق جهد كام؟
180 فولت. اضرب ال 180 فولت ضرب ال 30 ملي امبير، 30 في 10 وناقص 3، عشان تطلع معاك الوحده بالوات. فبصير عندي 180 ضرب 30 في 10 وناقص 3 بيعطيك 5.4، بدل ما يعطي لك ايش؟ 5.4 وات. ولاني انا كتبت باللون الاحمر سبلايد اعطي، فتضمنت الاشاره السالبه. لانه لو انت بدك تحط الاشاره السالبه ما فيش داعي تكتب للخط هذا، ما فيش داعي تكتب باور سبلايد. ايش تكتب؟ تكتب بي نوت. وبتيجي هنا بتقول التيار في اتجاه الفولتج ايش؟ فولتج رايز. لما يكون فولتج رايز بيكون بالسالب. اذا بتحط اشاره بي نوت بتساوي سالب في نوت في اي بتساوي سالب 5.4. لكن طالما انا كتبت لك انه فولتج سبلايد فمعروفه سالب. اوكي. اما بالنسبه للفولتج ابزوربد، للباور ابزوربد، هل كده بامكاني استخدم في نوت تربيع على 9 كيلو اوم او اي نوت تربيع او بضرب في نوت في اي نوت في اي 1. عندك 3 قوانين، بستخدم القانون الانسب بالنسبه لي انه بي تساوي اي تربيع في ار، بيعطيني كام؟ طبعا يا شباب التيار اللي بمر في ال 6 كيلو اوم وال 12 كيلو اوم هو نفس التيار مين؟ اي 2، لانه هو بمر فيهم على التوالي. هذه بالنسبه لكم لازم تكونوا عارفينها لانها تطبيق عملي على خصائص التوصيل على التوالي. اما بالنسبه للتيار ابزورد باي 6 كيلو اوم، قديش التيار بمر فيها؟ برضه مره ثانيه بمر فيها اللي هو 10 في 10 قوة ناقص 3 اللي هو 10 ملي امبير الكل تربيع في 6، اذا صار عندي 1.2 و6. وفي مقاومه اخيره اللي هي اي 1 ضرب مين؟ اي 1 تربيع ضرب 9 اللي هي بتعطي لك قيمه الباور. طبعا انا حبيت اغير فكتبت في تربيع اللي هي 180 تربيع على 9، نفس الشيء، نفس القانون بيعطيك 3.6. المفروض الان تجمع 1.2 و0.6 و3.6 حتلاقيهم بيساوي 5.4. اذا اصبح عندك the power supplied equal the power ايش؟ absorbed. وهذه احدى الطرق اللي تتحقق من حلك صح، لانك لو غلطت في حساب التيار اي 1 واي 2 حيطلع معك عدم اتزان من ناحيه الباور. واحنا بتعرف انه الطاقه لا تفنى ولا تستحدث، انما اللي طلع من البطاريه امتصته مين؟ المقاومات. انتبه لهذه المسائل. مطلوبه منك هوم وورك حتجدها على مجموعه الفيسبوك كسلايد PDF، حملهم وابدا حل فيهم. وبهيك بيكون ضايل علي محاضره واحده لاستكمال هذا الشابتر. والى ذلك الحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.